ينفع والنبي حته عنب باكلها بالجبنه ده؟ طب اقف يا صاحبي بجنبنا اهو صح. مشي الناس واجي لك اقف اهو. امشي يعني مش هتديني؟ لا يا صاحبي بقول لك اقف اهو صاحبي، عايز تمشي امشي. ماشي يعني اقف هنا في جنب. اقف اهو في جنبنا اهو، مشي الزمان واجي لك. ماشي يا اخويا. اقف اهو في جنبنا اهو. استغربت جدا من ردة فعله وفضلت واقف مستني اشوف هيعمل معايا ايه. ايه يا معلم؟ لما اقول لك امشي انا بقول لك امشي عشان خاطر ان انت شاب زيي. ايوه انا فاهم. انت فاهمني؟ ما ينفعش ان انا اكسر بنفسك قدام حد واحد. يا عم انا وبعدين انت داخل عليا بحته فلفل انا عايز. بتقول لي انا عايز اكل. بص يا معلم ده توجع لي قلبي لو كلتها. يابا ماشي. عايز حته عنب بس باللي عندك ده واكلها. يابا اديك اللي انت عايزه، بس انا ما ينفعش اكسر بنفسك لان انت شاب زيك. ما انت زعقتني قدام الناس. يعني لازم انا ازعلك عشان خاطر اللي انت ما ينفعش تخش تطلب حاجه زي ده اصلا قدام حد. انت عايز ايه؟ انا عايز حته عنب بس اكل بقى الجبنه احلى ده. حته عنب يا عم. معلش يعني لو مش هزعلك. يابا عينيا ليك، بس اللي الفكره اللي انا بتكلم فيها اللي زعقت لك عشان الناس واقفه، ما ينفعش اكسر نفسك قدامهم. اصل انا بص، في واحده فرشه بجبنه رحت قلت لها هات حته ادتني ده من غير ما تزعقلي. دي